فاطمة سعيد. سعيد شو؟ سعيد علاء الدين. عيال كثير يا إمام. سمي لي منين؟ في حدايبي، وفي مدار ابو النهاج، وفي مدار خطاب، كثير عيال. حسين كثير عيال كثير، لأن صفوي كبير. طب مين كان المختار؟ المختار تاع صفوري مين؟ المختار؟ صالح السليم. والشيخ مين كان؟ كان في شيخ؟ الشيخ ولاد محمد الحيش مشايخ. كان في كهرباء بالضيعة؟ كهرباء، كهرباء. لا ما في. ازرع، شو كانوا يزرعوا؟ قمح وشعير وعدس وفول، شو بدنا نزرع؟ فلاحين. مين كان عنده أراضي؟ مين كان في عنده أراضي؟ كل الناس عندها أراضي، قليل اللي ما عنده أراضي. لما الواحد يمرض وين كان يروح يتحكم؟ حكم حسابه. وين؟ بالناصري. ما كان في دكتور بالضيعة؟ لا، كان في راهبات. راهبات. من إيطاليا. بالضيعة هل توجعني، هل يمرض يسكن يروح يتحكم عنده. كان في مدرسة؟ مدارس، مدارس. تعلمت انت؟ لا. بال 48 وقت ما جت اسرائيل شو سويتوا؟ هو طلعنا، شو نسوي؟ كيف طلعتوا؟ ما زالنا كيف طلعنا، الطيارات خسرت الدنيا الله يخسفها. كان في ثوار؟ مين كان يقاتل؟ شباب، مين بقاتل؟ لما طلعتوا، طلعتوا مشي ولا على الحمير والاحصنة؟ مشي. لوين اجيتوا؟ جينا قرايب عندنا بلبنان هو. وبعدين لوين؟ وبعدين سابوا المخيم وجينا التحقنا بالمخيم.